ستايلات المونتاج اللي بقت موجودة دلوقتي بقت منتشرة بطريقة كبيرة جدًا، وطبعًا بقى في ستايلات كتيرة ومختلفة، وعشان نقدر نحدد الستايل ده ونفهم إزاي إن إحنا نطبّقه، لازم إن إحنا نحلل الستايل نفسه، مش مجرد إن إحنا هناخد tutorial ونبدأ إن إحنا نطبّق عليها وخلاص، وما نبدأش إن إحنا نعرف كمان بعد كده إزاي إن إحنا نحلل الفيديو أو إن إحنا نقدر إن إحنا نعمل الفيديو ده، لأن فكرة إن أنت تمسك tutorial وتقعد تطبّقه بالضبط زي ما هو، وفي الآخر أنت لو جالك أي فيديو تاني مشابه مش هتقدر تطلع بنفس الconcept أو العقلية بتاعة الفيديو الأولاني، وعشان تقدر تحدد ستايل أو تقدر إنك تطبّقه لازم نحلل الستايل ونفككه ونعرف هو اتعمل ليه وعلى أي أساس أو الستايل ده بناءً على إيه، ومن أفضل الستايلات بصراحة أو أحسنها كمان وستايل بيفايرال جدًا هو ستايل المينيمال اللي بيكون بسيط وفي نفس الوقت كمان بيكون معقّد من الشغل لأنه بيعتمد أكتر على التغذية البصرية وبيعتمد على إن أنت الأفكار بتاعتك في إن أنت تخلّيها وبيعتمد على الcomposition بيعتمد على العناصر أو الelements. فطبعًا الستايل المينيمال ده ليه بعض العناصر اللي هنعرفها مع بعض عشان خاطر تقدر تطبّق الستايل ده بقى على أي عنصر أنت عايزه. فلو جينا فتحنا Pinterest طبعًا وده أفضل ويب سايت تقدر إنك تستخدمه في التغذية البصرية، ولو هتروح على الsearch هتضغط على حاجة اسمها أو الكلمة المفتاحية المهمة جدًا هي اسمها الmotion design أو الفيديو ديزاين بشكل عام، بس motion design فيديو أنا باحطها فبيطلع لي فيه فيديوز كتيرة جدًا كده فيها المينيمال وفيها كمان الأنيميشن وفيها ستايلات كتيرة مختلفة وليكن أول ستايل ده لو جينا بصينا عليه جميل. إحنا لو حللنا هنا الستايل هنلاقي إن الستايل المينيمال ده بشكل عام عشان تجذب الانتباه وتحقق منه مشاهدات كتير لازم تبقى عارف إن هو بيعتمد على حاجة اسمها clean design بيكون تصميم نظيف واضح مريح للعين ما بيكونش فيه أي عناصر مشتتة كتيرة، زائد إن هو بيكون فيه مينيمال جرافيكس بيكون في بعض الحاجات الجرافيكس اللي بتكون بسيطة، حاجة اسمها simple shape أو زي العناصر اللي هي الرسمة دي اللي هي بتكون بالبن تول أو السيركل الدايرة اللي موجودة، كل دي بتكون simple shape أو حاجة تانية smooth animation أثناء التحريك من مشهد للتاني بالشكل ده بيكون في زوم إن مثلا زوم أوت بيحصل سلايد على اليمين، وطبعا هنتكلم عن تحليل وتفكيك الفيديو ده بشكل كبير جدا. قبل أي حاجة طبعا أنت لازم تبقى عارف إن الستايل ده بيشتغل وبنكتشفه إزاي. الستايل ده بيكون كلين ديزاين وهو بيكون طبعا على خلفية بيضة بالشكل اللي أنت شايفه قدامك ده، أي نعم هي بيتحط لها شوية يعني بيتقلل الشاربنس بتاعها بيتقلل الكونتراست بتاعها بتبقى بيضة ولكن بتيجي نسبة الغمقان شوية كده فتلاقيها كلين وهادية ونضيفة. وطبعا الستايل ده يعني بيتحط له شادو بيتحط له اوفرلاي بيتحط له شيبس بيتحط له اوبجكتس، وعشان تبقى عارف الكلمات اللي احنا بنتكلم فيها دي او المصطلحات بتاعة المونتاج اللي احنا بنتكلم فيها لازم تبقى عارفها لان هي دي المصطلحات اللي انت هتتعامل بيها سواء كان مع عميل او حتى مع اديتورز انت بتشتغل معاهم. والمصطلحات دي احنا كنا عملنا درس موجود هتلاقيه في كل المصطلحات اللي انت ممكن تعرفها عن المونتاج، مهم جدا انك تعرف المصطلحات دي بشكل كبير. طيب الستايل ده بيجي بثلاث انواع والفيديو اللي قدامنا ده وبيحقق الثلاث انواع دول بالظبط. اول نوع هو اسمه اوبجكت سنتر، ان في النص بيكون العنصر الاساسي اللي احنا بيتمحور حواليه الفيديو، وليكن العنصر هو المخ حسب طبعا الكلام، وبيكون طبعا في التكست اللي موجود ده فوق، ولكن الاساس بتاع العنصر زي ما انت شايف كده هو المخ بالشكل ده. ده المشهد الكامل اللي قبل ما يخش على السلايد اللي بعده هنلاحظ ان العنصر بتاع المخ هو الاساس ومتركز عليه في شيب في دايره فيها سيركل، وكمان لو لاحظنا كمان هنلاقي ان في elements زي البن دي اللي هو الرسم بأداة البن تول هتلاقيها معمول لها شادوز معمول لها بلور بحيث ان هي ما تبقاش تخطف الانتباه عن العين ويبقى التركيز الاساسي هو على المشهد نفسه. يبقى اول حاجه هو الاوبجكت سنتر، تاني حاجه الكاركتر سبيس، وده معناه ان في شخصيه بتتحط في نص منتصف الفيديو او الشورتس نفسه، واي عنصر حواليه هو بيخدم على باقي المشهد. يعني وليكن مثلا خلينا نشوف مثلا ان ده حاجه اسمها كاركتر بيز، العربيه هي الشخصيه الاساسيه في الفيديو، ونقدر كمان نحط شخصيه زي كده مثلا زي بتاعت مستر بيست بالشكل ده كاركتر بيزد هو عنصر اساسي ثابت وباقي الاليمنتس بتخدم عليه سواء كان بقى تكست سواء كان يعني بيكتشر طايره كده اهو، بس بتكون معمول عليها بلور اكتر لان الشخصيه اللي في النص هي الاساس اللي بيتركز عليه. ولو لاحظنا هنلاقي مثلا خلينا نرجع للشورت اللي فات ده، التكست اللي انت شايفه قدامك ده اسمه تكست سنتر. التركيز هنا هو ان الكلمات بتكون مهمه، يعني الكلمات بتاعه الفيديو بتكون بمثابه هوك وبتكون مهمه جدا، وزي ما انت شايف كده مفيش
مفيش غيرها في قلب المشهد، والاليمنتس اللي بيلف ده هو شيب عادي جدا بيبقى محطوط، وطبعا معمول له بلور، معمول له شادو، وما بيبقاش ضمن المشهد الاساسي، ولكن هو بيخدم على التكست ده عشان يديك مشهد جمالي. لو فهمت الثلاث انواع دول انت هتقدر بكل سهوله انك تحلل اي مشهد انت بتشتغل عليه. يعني احنا قلنا ده كاركتر بيزد، العربيه هي الكاركتر الاساسي بتاع الفيديو. ولو جينا شفنا مثلا كده وعمل زوم، ده برضو كاركتر بيزد وبيضاف له بعض التكست، نفس الفكره كاركتر بيزد. الكلام الاساسي على العربيه هنا التكست سنترد، وهنا الاوبجكت سنترد. يبقى انت لازم تبقى فاهم المصطلحات دي وكل حاجه بتتكلم عن ايه. احنا دلوقتي هناخد شورتس وهنروح نطبقه على برنامج كاب كات من البدايه، وعايزك تبقى فاهم ان استخدامك للادوات، احنا شرحنا الادوات في كاب كات او شرحنا التولز كله، واللي هيجي هو التطبيق العملي بشكل كبير جدا على الستايلات اللي طالعه، وافضلهم هو ستايل المينيمال. فلازم تبقى فاهم كويس قوي كل عنصر انت هتستخدمه بيتعمل ليه، بيتحط ازاي. ده احنا اثناء الشرح هنعمله، وحاول تدرب نفسك بشكل كبير جدا، ما يبقاش اعتمادك الكلي انك تمسك اي توتوريال وتطبقه خلاص يبقى هو ده اللي انت بتشتغل بيه. لا، عايزك انك تمسك الستايل، تحلله، تفهمه، تحطه فريم قدامك على ورقه، تمسك ورقه وقلم كده وتقول ان المشهد ده اتعمل ازاي. كل ده هنعرفه من خلال انك تخش على بنترست وتشوف الستايلات بالشكل اللي انت شايفه قدامك ده كاركتر بيز، ده موجود هنا في النص، ده برضو الاوبجكت سنترز، وزي ما انت شايف كده بالشكل ده. كل الحاجات دي انت تقدر تعملها بتحريك بسيط. اهم شيء انك تجمع الاليمنتس او العناصر، تجمع الصور، ده بيعتمد على تجميعك للفوتج وتغذيتك البصريه بحيث انك تفهم اكتر وتعرف انك تطبق الستايل ده في اي حاجه انت عايزها حسب الكلام او الفيديو اللي انت بتتعامل فيه مع العميل. وطولت شويه في الفيديو النظري ده، ولكن مهم جدا، حابب انك تفهم عقليه المونتير بتشتغل ازاي، وتعرف الحاجات او التفاصيل المهمه اللي تقدر تطلع بيها اي ستايل في المونتاج انت بتشتغل عليه.